من كفرنا فيه ذنب ملاما إني لسب المصطفى ويتباها عن حلها الكافر تعمد حراما النار ينطو بكفرها بغاها الله يجعل شلتا في منامه ومراض جسما ما يحصل دواها سب الرسول اللي رفيع مقامه وبولها بتابت يدينه بداها راض عقل رد مشية حمامه والبادي يبغى مشيته ما لقاها الرب وصفهم بمحكم كلامه بالنار واعدهم شديد النظارة من حارب الإسلام حناك عاما يلحق دين الجاهلين السفاهة بالدم حب المصطفى واحترامه واهل الشرف والدين تكرم لحاها الله يجعل حسركم والندامة تهتز بالزلزال أرض سماها يوم عبوس وصف يوم القيامة لجلي تعذب فيها يغصر عماها عاسيت بدل صبحكم في غمامة سود نقيف شرها في حشاها تمطر عليكم نار عجو كتامة والأرض تنسف والسماء شكماها يخسف بكم ببيوتكم ما ركاما هل ولدها المرضع من بلاها واللي فرض حاج صلاة وصياما والكعب هبس الجيل طير حماها ما همنا ثور ترهل سنامة المصطفى حبه هو اللي دعاها لنا تبين لو تعذر مرامه واللي كفر لها غاية ما نفاها واللي يبرر له شبيه النعامة جسمه يبين راسها في ثراها نبين له عند ربه كرامة اللي قرا بكتاب ربه قراها خصه له بالغلا والزعامة رسالته خصه وهو منتهاها عليه من ناس كالصلاة وسلاما يجده بارواح تملك غلاها حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل تبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل لديه محب الخير يسمو ويفضل حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهال أتعلم أن البر للمال حافظ أتعلم فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل ولست تنال البر دون عزيمة فتنفق مما تشتهي وتفضل تحس له في الصدر أنسا وراحة كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل يظلله الرحمن سابع سبعة
ببرد ظلال العرش يوم يظلل الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلل. تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعل. تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعل. تصدق في سر فتلك يمينه تخبر عن يسراه ما كان يفعل. تصدق في سر فتلك يمينه تخبر عن